ما كنت أدري إن لحظة بسيطة ممكن تغير فيني شيء. كان يرسم جدار غرفة عيالي وكنت أطالعه من بعيد، بس ما أدري ليش نظرتي علقت فيه. مو وسامته اللي شدتني، بس طريقة تركيزه، كيف يمسك الفرشة وكيف يطالع الألوان كأنها تحت شيله. حسيت قلبي يهدى وأنا أسمع صوت ضربات الفرشة على الجدار، ولما لف راسه وطاحت عيونه على عيوني حسيت شيء ما فهمته، بس شدني خلاني أطالع الأرض وأتساءل ليش قلبي دق. كنت دايم أشوفه مجرد عامل، بس بهاللحظة صار إنسان، رجل، خلاني أحس إني مرة ثانية أنثى. أنا سلوى، كويتية، عمري 35 سنة، وجهي يحكي قصة أكبر من عمري. متزوجة من أحمد عشان أرضي أبوي، مو عشان قلبي اختاره. أحمد ريال ناجح، مهندس بشركة نفط، بيته كبير، فلوسه وايد، الخدم حوالينا، كل شي عندي إلا الحب. هو دوم مشغول، إما بالدوام أو بتليفونه. أحس إني عايشة بروحي حتى وأنا وسط عيالي، فاطمة وعبد الله ونوره. بيتنا متحف، جدرانه باردة وصمته يخنقني. كل ما أشوف أحمد أتمنى لو نظرة منه تحيي الدفى اللي طفى بداخلي. أبي أحس إني موجودة، إني مرغوبة، إني سلوى، مو بس أم عبد الله. قلبي عطشان، مشتهي شي يرجعني لنفسي، شي يخليني أحس إني عايشة. وكنت أدور على شرارة، على لحظة ترجعني لنفسي، وما كنت أدري إنها الشرارة قريبة وإنها بتكون أخطر مما تخيلت. كل يوم كان يمر مثل اللي قبله، بس بداخلي كنت أصرخ أبي أحس بشي. كنت أحس إني عايشة بظل مو بحياة. أحمد ما يشوفني وأنا صرت أحس إني شبح ببيتي. كنت أبي لحظة، بس لحظة أحس فيها إني أنثى، إني حلوة، إني مرغوبة. وهاللحظة يت مع أكوامي. روتيني صاير لعنة. كل أسبوع أروح سوق المباركية، أتمشى بين دكاكين البهارات، أشم ريحة الزعفران والعود، أشتري حاجات ما أحتاجها بس عشان أحس إني عايشة. زحمة السوق وصوت الباعة ينادون كلها ما تعبي الفراغ اللي بقلبي. أحياناً أودي عيالي الأفنيوز، نتمشى، نضحك على سوالف نورة الصغيرة، بس من داخل أنا مكسورة. أضحك عشان عيونهم، لكن قلبي يصرخ سلوى وين راحتي؟ في يوم وأنا بالسوق شفت لوحة صغيرة بدكان، رسمة وردة حمراء كأنها تنبض. وقفت أطالعها وقلت يا ليت حياتي زي هالوردة، مليانة لون. دمعة نزلت ومسحتها بسرعة قبل لا أحد يشوف. في يوم قرر أحمد يجدد ديكور غرفة العيال، قال خلني غير يستاهلون. وافقت بدون حماس. جاب رسام من غينيا اسمه كوامي، شاب في أواخر العشرينات، طويل، جسمه ممشوق مثل تمثال منحوت، بشرته سمرة لامعة كأنها تلمع تحت الشمس. لبسه بسيط، تيشيرت أبيض وبنطلون جينز، بس حضوره يملي المكان. ابتسامته شمس تطلع بعد ليل طويل، وعيونه سودة عميقة كأنها بحر مليان أسرار. ريحته خليط من ريحة الألوان ورجولته النظيفة، كانت تخليني أدوخ. أول ما دخل حسيت الدنيا تغيرت. كان يرتب أدواته وأنا أطالعه قلبي يدق.
حركاته هادية واثقة. كل ما يمسك الفرشة كنت أحس إني أبي أكون هالفرشة بيده. قلت بقلبي: سلوى، شنو هالجنون؟ بس عيونه كانت تقول: سلوى، أنتي حياة. في أول يوم كنت أجهز الغدا بالمطبخ وهو يرسم، سمعته ينادي: مدام سلوى، ممكن كاس ماي؟ صوته ناعم، في نغمة غريبة كأنها موسيقى. دخلت ماسكة الكاس وشفت لوحته، غابة خضراء مليانة حيوانات وشمس ذهبية. وقف يطالعني، عيونه تلمع ويقول: مدام، عيونك تشبه هالشمس، انتي شمس هالبيت. حسيت الدم يفور بعروقي، رجولي ترجف، وكاس الماي كان بيطيح. ضحكت بخجل وقلت: لا تقول كذي، أنا ومعيال مو شمس. بس بداخلي كنت أصرخ: يا ليتني شمسك يا كوامي، أضوي لك الدنيا. نظرته كانت تعريني من وحدتي، كأنها تقول: سلوى، أنتي حلوة. حسيت بنار بداخلي، شي ما حسيته من سنين. يا ربي، شلون هالرجال دخل حياتي وقلبها. كوامي الرسام الغيني اللي ياب أحمد عشان يجدد ديكور غرفة العيال كان زي نسمة هوا دافية بداخل بيتي البارد. أول ما شفته حسيت الدنيا توقف. كان طويل، جسمه ممشوق مثل تمثال منحوت بدقة، بشرته سمرة لامعة كأنها تلمع تحت شمس الصحراء. تيشيرته البيضة النظيفة كانت ملتصقة على عضلاته، تتحرك معاه وهو يعتب أدواته. ريحته خليط من ريحة الألوان وشي من رجولته الطاغية، كانت تخليني أدوخ كل ما يمر من يمي. عيونه، يا ويلي على عيونه، سود عميقة كأنها بحر يناديني أغوص فيه. بصمته كانت زي شعاع شمس يدفي قلبي اللي جمدته الوحدة. قلت بقلبي: سلوى، هذا مو لك، استهدي. بس جسمي كان يقول غير هالكلام، كأن كل خلية فيني مشتهية بس نظرة زيادة منه. أحمد قرر يغير ديكور الغرفة، وما كنت مهتمة وايد. بس لما دخل كوامي بيتنا حسيت شرارة تنور الظلمة اللي عايشة فيها. كان يشتغل بغرفة العيال، يرسم غابة مليانة حيوانات وشمس ذهبية. كنت طالعة من بعيد، الظاهر إني أرتب البيت، بس عيني ما كانت تشبع منه. حركاته وهو يمسك الفرشة كانت ساحرة، أصابع طويلة قوية، وكل ما يمد إيده فوق اللوحة كنت أتخيل هاليد تلمس شي بداخلي، شي نسيته من زمن. قلت بقلبي: يا سلوى، هذا غلط، أنتي متزوجة. بس قلبي كان عطسان، مشتهي يحس بشي غير الصمت اللي يخنقني. في أول يوم كنت بالمطبخ أجهز الغدا وهو يرسم، سمعته ينادي بصوت ناعم زي نغمة غريبة، يقول: مدام سلوى، ممكن كاس ماي؟ قلبي دق، حسيت الدم يفور بعروقي. دخلت الغرفة ماسكة الكاس وشفت لوحته، غابة خضراء مليانة ألوان وشمس ساطعة. وقف يطالعني، عيونه تلمع
زي نجمة بالليل، وقال: مدام، عيونك تشبه هالشمس، انتي نور البيت. حسيت رجولي ترجف، الكاس كان بيطيح من يدي. ضحكت بخجل وقلت: لا تقول كذي، أنا أم عيال مو شمس. بس بداخلي كنت أصرخ: يا ليتني شمسك يا كوامي، أضوي لك كل الدنيا. نظرته كانت كأنها تعريني من وحدتي، كأنها تقول: سلوى، أنتي حلوة، أنتي مرعوبة. حسيت بنار بداخلي، شي ما حسيته من سنين، وقلت بصوت خفيف: أنت عيونك اللي سحر، تخليني أنسى نفسي. كل يوم كان كوامي يجيني، وكل يوم كنت أغرق أكثر بسحره. طريقته وهو يرسم كأنه يحكي قصة على الجدار كانت تأسرني. أصابعه وهي تمسك الفرشاة كأنها ترقص، وكل حركة من جسمه كانت تخليني أحس بدفى ما حسيته من سنين. بشرته اللامعة كانت تلمع أكثر وهو يتحرك تحت ضوء الغرفة، وكنت أتخيل إن هالضوء ينعكس على قلبي. ريحته، يا ربي، ريحة رجولة نظيفة ممزوجة بريحة الألوان كانت تدخل راسي مثل سحر. صرت أطول بالجلوس معاه، أقدم له العصير بيدي، أحط الصحن يمه، وأضحك على نكاته البسيطة. كل ضحكة منه كانت زي موجة دغدغ جسمي، وكنت أقول بداخلي: يا كوامي، أنت مو بس ترسم على الجدار، أنت ترسم على قلبي. في يوم كنت راجعة من المطبخ ماسكة صحن تمر كويتي وهو ينظف فرشاته. قلت له: تحب تجرب تمرنا؟ حلو زي أهله. ضحك ورد بصوته اللي يذوب الحجر: أحب كل شي منك مدام. حسيت رجولي تضعف، قرب مني، عيونه ما تركت عيوني، وكأنها تقول: سلوى، انتي كل شي. لما أخذ الصحن أصابع لمست يدي، ويا ربي لمسته كانت زي كهرباء تضرب قلبي. قلت لو صوتي يرتجف: انت شي ثاني يا كوامي، تخليني أحس إني عايشة. حسيت بنار بداخلي، مشتهية أقرب منه، أحس بدفاه، بس عقلي كان يصرخ: سلوى، هذا غلط. كل يوم كنت أحس إني أقاوم أقل. عيونه كانت تشوفني، مو مثل أحمد اللي يمر من جنبي كأني شبح. كوامي كان يطالعني كأني لوحة هو رسمها، كأني أجمل شي شافه. كنت أحس إني أنثى، مشتهية أعيش هاللحظة، بس قلبي كان يتقطع. أنا متزوجة، عندي عيال، بس كوامي خلاني أحس إني حلوة، إني مرغوبة. في ليلة وأنا أفكر فيه قلت بقلبي: يا كوامي، لو بس أقدر أكون شمسك، لو بس أقدر أعيش هالنار بدون ما أحترق. كنت أعرف إني ألعب داخلي بنار، بس هالنار كانت أحلى من البرد اللي عايشة فيه. كل يوم كان كوامي يجي بيتنا، وكل يوم كنت أحس إني أغرق أكثر بسحره. يا ربي، شلون هالريال قدر يهز قلبي بهالطريقة؟ كان يدخل الغرفة ومعاه أدوات الرسم، وجسمه الطويل الممشوق يتحرك بثقة كأنه يملك المكان. بشرته السمرة اللامعة كأنها قطعة ليل مضوية، وكل ما يبتسم حسيت إن الدنيا تضحك معاه. عيونه سود عميقة كأنها بحر يسحبني بدون ما أقاوم. ريحته خليط من ريحة الألوان ودفال يذوب القلب، كانت تدخل راسي مثل نسمة هوا دافية تخليني أنسى البرد اللي عايشة فيه.
كنت أطالعه وهو يرسم على جدار غرفة العيال، يحرك الفرشة بإيدين قوية، أصابعه طويلة وناعمة، وكنت أتخيل هالأصابع تلمس شي بداخلي، شي كنت أظن إنه مات من سنين. صرت أدور أي عذر عشان أكون يمه، أحط له قاس موية، أجيب صحن فواكه، أسأله عن الرسمة، بس الحقيقة أني كنت أبي أكون قريبة منه، أشم ريحته، أشوف عيونه. كل ضحكة منه كانت زي موجة تدغدغ جسمي، وكل كلمة يقولها كانت كأنها موسيقى تحرك قلبي. في يوم وأنا قدم له عصير ليمون، طالعني وقال بصوته الناعم: مدام سلوى، انتي زي هالليمون، من برا حامضة بس من داخل حلوة. ضحكت بس حسيت خدودي تحترق، وقلت له: يا كوامي، انت اللي حلو، عيونك تخليني انسى كل شيء. حسيت اني طلعت كلام ما كان المفروض ينقال، بس قلبي كان مشتهي يقول اكثر. كنت احس اني اعيش على لحظاته. كل ما كنت ألبس أحلى ثيابي، أحط شوية عطر، مو عشان أحد، بس عشان أحس إني أنثى. أحمد ما كان يلاحظني، يمر من يمي وكأني جزء من الأثاث، بس كوامي كان يشوفني. كل نظرة منه كأنها تقول: سلوى، أنتي حلوة، أنتي حياة. كنت أقول بداخلي: يا كوامي، لو بس أقدر أكون قريبة منك، أحس بدفاك، أعيش هاللحظة بدون خوف. بس كنت أعرف إن هالنار اللي بداخلي خطرة، ومع ذلك كنت مشتهية ألعب فيها. في يوم كنت راجعة من المطبخ، ماسكة صحن تمر كويتي، وهو كان ينظف فرشاته عند المغسلة. الغرفة كانت هادية، بس قلبي كان يدق زي الطبول. قلت له بصوت خفيف: تحب تجرب تمرنا؟ حلو زي أهل الكويت. ضحك ورد بصوته اللي يذوب الحجر: أحب كل شي منك يا سلوى. حسيت رجولي تضعف. قرب مني خطوة، عيونه ما تركت عيوني، كأنها تسحبني لعالم ثاني. لما أخذ الصحن، أصابع لمست إيدي، ويا ربي لمسته كانت زي كهرباء تضرب قلبي. حسيت النار تسري بجسمي، وقلت له وصوتي يرتجف: أنت شي ثاني يا كوامي، تخليني أحس أني عايشة من جديد. كنت أعني كل كلمة، وكنت مشتهية أقول أكثر، بس خوفي كان يمسكني. بهاللحظة حسيت الدنيا توقف. عيونها كانت كأنها تقرأ قلبي، كأنها تشوف الشوق اللي مخبيته. قرب أكثر وهمس: أنتي مو بس حلوة، أنتي زي اللوحة اللي ما أقدر أكملها. حسيت جسمي يرجف، مشتهية أقرب منه، أحس بدفاه، بس عقلي صرخ: سلوى، أنتي متزوجة، عندك عيال، وعندك بيت لازم تحافظين عليه. كل ما أشوف كوامي كنت أحس أني أقاوم أقل، وكل ما أفكر بأحمد كنت أحس بالذنب. في ليلة وأنا أطالع السقف، قلت بقلبي: يا رب ساعدني، أنا مو قادرة أتحمل هالنار اللي بداخلي. كنت أعرف أني أسير على حبل رفيع، بس قلبي كان مشتهي يطيح. يا ربي، شلون وصلت لهالمرحلة؟ قلبي صار يعيش على لحظات كوامي، على كلامه، على نظراته. بدينا نتبادل رسائل صوتية على الواتساب، صوته الناعم زي نغمة من بلاد بعيدة كان يدخل قلبي مثل نسمة هوا دافية.
كان يقول: سلوى، طريقتك تحلي الدنيا، عيونك زي نجمة بالليل. وأنا أصدق، أحس إني أطير كأني بنت 20 مو أم عيال. كنت أرد عليه بصوت يرتجف من الشوق: يا كوامي، صوتك يدوخني، كأنك سحرتني. كل رسالة منه كانت زي شرارة تضيف نار القلب العطشان. كنت أسمع كلامه وأنا بالمطبخ، الظاهر إني أطبخ، بس الحقيقة إني كنت أعيش على هالكلمات كأنها الموية اللي تسقي روحي. كوامي كان يملي عيني، جسمه الطويل الممشوق كأنه تمثال منحوت، بشرته السمرة اللامعة كانت تلمع أكثر تحت ضوء الغرفة، وكنت أحس إن هالضوء يدخل قلبي. ريحته، يا ويلي، ريحة رجولة نظيفة ممزوجة مع ريحة الألوان، كانت تخليني أدوخ كل ما أتخيله. عيون السود العميقة كانت كأنها بحر، وأنا كنت أغرق فيها بدون ما أقاوم. كنت أقول بداخلي: يا كوامي، أنت مو بس رسام، أنت ترسم على قلبي لوحة ما أقدر أشيل عيني عنها. كل يوم كنت انتظره يجي، ألبس أحلى ثيابي، أحط عطري المفضل، والظاهر أني أمر بالصدفة يم غرفة العيال، بس الحقيقة كنت أبي أشوفه، أحس بنظراته اللي تخليني أحس أني أنثى، أني حلوة. كنت أعرف أن هالرسائل غلط، بس قلبي كان مشتهي هالإحساس. كل ما أسمع صوته كنت أحس أني عايشة حلم ما أبي أصحى منه. في ليلة وأنا أسمع رسالة منه يقول فيها: سلوى، أنت زي الوردة اللي تنبت وسط الصحراء. حسيت قلبي يرقص ورديت: وأنت اللي تسقي هالوردة بنظراتك. كنت أعرف أني ألعب نار، بس هالنار كانت أحلى من البرد اللي عايشة فيه مع أحمد. كل رسالة كانت تخليني أقرب منه وأبعد عن عقلي. كنت أقول: يا رب ساعدني، أنا مو قادرة أوقف هالشوق اللي بداخلي. في ليلة بعد ما نام أحمد وعيالي، حسيت شي سحبني لغرفة العيال. دخلت أتفقد الرسمة، أو هذا اللي كنت أقنع نفسي فيه. لقيت كوامي بعده هناك، واقف يم الجدار يرتب ألوانه. ضوء القمر كان يدخل من الشباك، ينور بشرته السمرة ويخليها تلمع مثل لؤلؤة سودة. عيونه لمعت لما شافني وقال بصوت هادي: يا بعد عمري، تدري إنج أجمل من كل بنات الديرة؟ حسيت قلبي يدق زي الطبول. قربت منه خطوة وقلت: أنت اللي شمس يا كوامي، تنور ظلمتي. قرب مني ومد إيده يمسح خصلة شعر طاحت على عيني. لمسته كانت دافية، كأنها أشعلت نار بداخلي. قال: حلو شعرك جذيه زي موج البحر. حسيت جسمي يرجف، مشتهية أقرب أكتر، أحس بدفاه، أغرق بعيونه. قلت له وصوتي يرتجف: لمستك تحييني كأنك الهوى اللي أتنفسه. كنت أبي أوقف، أبي أهرب، بس عيوني ما قدرت تبعد عنه. شفايفه قربت من خدي، وأنا حسيت النار تسري بجسمي، بس ما بعدت. حسيت إني عايشة لحظة ما كنت أحلم فيها، لحظة خلتني أنسى كل شيء: أحمد، العيال، البيت. بس فجأة سمعت صوت الباب الخارجي، وكأن الدنيا طاحت فوق راسي. تراجعت بسرعة، قلبي يدق من الخوف، وقلت بداخلي: يا سلوى، شنو تسوين؟ هذا غلط.
كوامي طالعني بنظرة مليانة شوق وأسف وقال: سلوى، أنا ما أبي أضرك. بس كلامه ما قدر يطفي النار اللي بداخلي. رجعت لغرفتي، قلبي يتقطع، مشتهية أرجع له، بس عقلي يصرخ: أنتي متزوجة، هذا مو مكانك. تلك الليلة ما نمت، كنت أفكر بكوامي، بنظراته، بلمسته، وأحس بالذنب يعصرني. قلت بقلبي: يا رب، ليش خليتني أحس بهالنار؟ أنا مو قادرة أتحمل هالصراع. كنت أعرف إني تجاوزت خط أحمر، وإنه هالطريق نهايته مرة. يا ربي، شلون وصلت لهاليوم؟ اليوم اللي قلب حياتي جحيم. كنت بالمطبخ أحاول أرتب أفكاري اللي صارت زي بحر هاج، وأحمد دخل فجأة ماسك تليفونه، ووجهه أحمر مثل الجمر، عيونه كانت نار وصوتها طلع مثل الرعد. منو هذا كوامي؟ وشنو هالرسايل؟ حسيت الأرض تنشق تحتي. شاف رسالة صوتية من كوامي يضحك فيها ويقول: راح أشتاق لك يا شمسي. صوته الناعم اللي كان يدفي قلبي صار زي خنجر يطعني. حاولت أتكلم، أشرح، أقول أي شيء، بس لساني عقد. قلت بصوت مهزوز: أحمد، هذا مو زي ما تتخيل. بس ما كملت لأن نظرته قطعتني. صرخ: سلوى، خنتيني، خنتي عيالك. حسيت الدنيا طاحت فوق راسي، ودموعي نزلت بدون ما أحس. كوامي كان بعده بالبيت يشتغل على الرسمة. أحمد راح له مثل العاصفة وصرخ: طلع برا بيتي، ما أبي أشوف وجهك. كوامي حاول يتكلم، بس نظرته كانت مليانة أسف، وكأنه يقول لي: سلوى، أنا ما كنت أبي هذا. طلع من البيت ومعاه أدواته، بس ترك وراه قلبي اللي كان ينبض بنظراته. ريحته اللي كانت تخليني أدوخ كانت بعدها بالغرفة مثل شبح يذكرني بغلطتي. أحمد التفت علي وقال: أنتي شنو سويتي؟ حسيت الذنب يعصرني وقلت بداخلي: يا سلوى، ليش خليتي قضبك يسوقك؟ كنت أعرف أني تجاوزت كل خط أحمر، وأن هاللحظة هي بداية نهايتي. تلك الليلة ما قدرت أنام. كنت أطالع السقف، أفكر بكوامي، بصوته، بعيونه اللي كانت زي بحر يغرقني. بس كل ما أتذكر نظرة أحمد حسيت الذنب يخنقني. كنت أقول: يا ربي، ليش خليتني أحس بهالشوق؟ كنت أعرف إني غلطت، بس قلبي كان عطشان، مشتهي يحس بشي غير البرد اللي عايشة فيه. بس هالنار اللي عشتها مع كوامي صارت الحين رماد يحرقني. بعد ما أحمد طرد أكوامي، البيت صار زي القبر. أحمد ما كان يتكلم معاي، بس نظراته كانت تقتلني. عيالي فاطمة وعبد الله ونورة بدوا يحسون إن في شي غلط. فاطمة الكبيرة سألتني: ليش أبوي زعلان؟ ما عرفت أرد، بس عيوني قرقت دموع. حسيت قلبي يتقطع، مو بس عشان أحمد، بس عشان عيالي اللي ما يستاهلون يعيشون بهالجو. الفضيحة بدت تنتشر، الجيران بدوا يسألون، وكل نظرة منهم كانت زي طحنة. سمعت جارتي تقول: سلوى اللي كانت محترمة شلون تسوي كذي؟ حسيت إني أخسر كل شيء: سمعتي،
بيتي، عيالي. كل ليلة كنت أبكي، أفكر بأكوامي، بنظراته اللي كانت تدفيني، بريحته اللي كانت تخليني أحس إني أنثى. بس الحين هالذكريات صارت زي السم يجري بدمي. كنت أقول بداخلي: يا سلوى، ليش خنتي؟ ليش خليتي قلبك يضيعك؟ كنت أعرف إني غلط، خنت عيلتي، خنت نفسي. قلبي كان عطشان للحب، للدفى، للنظرات اللي تخليني أحس إني موجودة. أكوامي كان يعطيني هالشي، بس بأي ثمن؟ ثمن بيتي وسعادتي. بليلة وأنا أبكي قلت: يا رب سامحني، أنا كنت ضايعة. بس الحين فهمت، حسيت إني أدفع ثمن غلطتي بكل لحظة.